انا جبت لكم النهارده بيض. هنرسم النهارده بيضه. ليه بقى نرسم النهارده؟ افيد حاجه ممكن ترسموها في الحياه، يعني مفيده للرسم ومفيده في الصحه برضه. مش عارفه انا دخلت عليكم بالبيض على طول كده ليه. خلينا بس نقول لكم ازيكم عاملين ايه. اتمنى تكونوا كلكم بالف خير. انا اسمي ساره كريم وبعمل فيديوهات عن الفن، وفيديو النهارده ان شاء الله هنشرح فيه الظل والنور، واحنا لسه مكملين في السلسله بتاعه ايه، اسس الرسم تقريبا انا سميتها كده، اساسيات الرسم، كورس اساسيات الرسم بالظبط. وشرحنا في ال3 فيديوهات اللي فاتوا انواع السكتشات الاربعه. احنا شرحنا 4 انواع سكتشات في 3 فيديوهات، ومفروض بقى هنشرح السكتش المدروس اللي هو الاخير والاهم. عشان نشرحه لازم نفهم كويس قوي الظل والنور، وده اللي احنا هنحاول مع بعض نعمله النهارده. فانا متحمسه جدا للفيديو ده، وعايزه اقول لكم شكرا جدا على كومنتاتكم في الفيديو اللي فات. ما تنسوش تروحوا تتفرجوا عليه. وفيديو النهارده هيمشي كالاتي. اول مرحله هنبتدي ننقي بيضه حلوه مبدئيا، يعني البيض غالي قوي يا جماعه، قوي يعني بشكل مبالغ فيه. بيضه حلوه، وهنشرح عليها الاضاءه وايه اللي بيحصل في العنصر لما الاضاءه بتتسلط عليه، وايه المفروض نركز عليه عشان نبسط اللوح بتاعتنا على الاخر ونفهم اكتر ظل النور، وازاي نعرف نترجمه في رسوماتنا بشكل صحيح. انا اخترت البيضه بالمناسبه عشان انتوا اكيد عدى عليكم اي حد بيشتغل في التظليل في الاول بيرسم كوره ومكعب وهكذا، تبقى تكوينات كده بتتجاب مصنوعه من الجبس، بس انا مش عندي ومش موجوده مع اغلب الناس يعني، بس البيضه موجوده في كل البيوت وهي ملساء زي الجبس بالظبط. غير ان الشكل البيضاوي بيمثل اكتر الحاجات اللي بنرسمها عن الشكل الكروي، يعني الكره المثاليه دي عاده ما بتبقاش موجوده في الحياه بالمنظر ده. يعني حتى احنا وشنا بيضاوي، عينينا مفيش حاجه كوره قوي، لا في يعني زي بصوا نص كوره، بس احنا هنرسمها عشان هي معانا وهتبقى الغرض. ده اول جزء الاضاءه. تاني جزء هنبتدي نشرح كده عملي ايه اللي بيحصل في الظل والنور بتاع البيضه، وبعد كده هديكم تمرين سريع على حساسيه الايد، وبعد كده هنعمل التظليل بتاع البيضه خطوه بخطوه، وهنشرح بقى ازاي نعمل كده بالتفصيل. فمن غير كلام اكتر من كده معلش طولت عليكم، يلا بينا نبتدي على الفيديو. دلوقتي اول حاجه لازم نعرفها هو مكان او البليسمنت بتاع الاضاءه نفسه. يعني انا حاطه الاضاءه هنا بشكل عمودي بالظبط على البيضه. لاحظوا معايا بتحرك الاضاءه فين مكان الشادو لاين اللي هو الخط ده الفاصل ما بين الظل والنور، شكل الكاست شادو اللي هو الظل المنعكس من العنصر على الارض اللي هو ده، لو خيالنا يعني او خيال العنصر. فدلوقتي لما اجي احرك الاضاءه المباشره العموديه دي بزاويه شويه، خدتوا بالكم من الميل بتاع الشادو لاين؟ الخط ده بنسميه شادو لاين او ترمينيتور، وامتداد الكاست شادو او الظل المنعكس بقى اطول عند الناحيه دي. وحتى هنا مع الاضاءه بشكل عمودي لو حركناها قريب مننا شويه بدا كل مصدر الضوء يبان لنا عشان الشادو بقى خلفي، ولو وديناها لورا الضوء موجود في الظهر والظل هو اللي مرمي عندنا والواضح عندنا. تعالوا ندخل على النقطه الثانيه. لو احنا عملنا امتداد لخطوط اشعه الضوء الساقط على العنصر هي من هنا لهنا اهو، كل دي اشعه عامله الاضاءه بتاعتنا او السنتر لايت الموجود في الجزء ده. في بعض الاشعه اللي جايه من الاضاءه وعامله مماس مع العنصر. هنا بقى بيبقى بدايه خط الشادو لاين. الشعاع اللي عامل مماس من الناحيه التانيه برضو هو اللي هيبقى عندنا بدايه الشادو لاين من هنا لهنا في العنصر. ولو كملنا الخط ده ونزلنا بيه لتحت هيكون لنا الحدود بتاع الظل اللي مرمي من الجانب اليمين والجانب الشمال. حتى واحنا بنرسم بنفترض الاضاءه موجوده فين وبعد كده بنمد خطين. بس بشكل عملي يعني معظم لوحاتنا مصدر الاضاءه ما بيبقاش موجود في اللوحه اصلا، بيبقى بره اللوحه، فما تشغلوش بالكم من الموضوع ده. بس افهموا ان الخط المماسي هيمر على بدايه الشادو لاين وحدود الكاست شادو. حاجة كمان مهمة قوي ان احنا دلوقتي عندنا الاضاءة موجودة، فكل ما نبتعد عنها يعني كل ما العنصر بيلف زي ايدي دلوقتي اهو، هتلاقوا ان الظل بدأ يتكون لغاية ما نوصل للاخر اللي هو اعمق جزء هنا، واللي هو يبقى اكتر مكان فيه ظلال او اغمق مكان. بس اللي حاصل عندنا في الحقيقة مش كده خالص. لو خدت بالكم ان المكان ده منور عن الجزء اللي قبليه على طول. ده بالمناسبة مهم جدا أهم حاجة عندنا هنا وهو الكور شادو. افتكروا الكلمة دي عشان هنكررها كتير جدا وهنركز عليها، كور شادو. طيب ايه اللي حصل هنا عشان يحصل إضاءة؟ اللي حصل هنا بكل بساطة ان الضوء بينعكس بيرتد، يعني أشعة الضوء نازلة من المصدر بعد كده خبطت في خبطت في السطح ده
وانعكست وشكلت لي هنا منطقة إضاءة. طيب بصوا كده مثلا معايا، لو جبنا الخلفية الغامقة دي حطيناها، بصوا مش ابتدى الضوء ده يبقى مظلم اكتر؟ مرة كمان ركزوا على الجزء ده، هنا فاتح، ندخل ورقة غامقة بدأ يضلم اكتر. طيب اللي بيحصل بكل بساطة ان زي ما احنا عارفين او درسنا قبل كده ان الاسطح اللي لونها افتح بيرتد اشعة الشمس او الاضاءة منها بشكل اكبر، فكتير من الاشعة اللي نزلت على السطح ده ارتدت للعنصر، بس الغامق بيمتص الاشعة دي وبيرتد منه اشعة اقل، وعشان كده الجزء ده كان مظلم عن ما هو دلوقتي. الجزء المنور ده بقى اسمه ايه؟ اسمه ريفلكتد لايت، بيبقى جزء ما زال في الظل، يعني الحته المنوره دي ما تخدعكوش، هي لسه مظلمه، يعني مظلمه اكتر من الاماكن الموجوده في النور، بس هي افتح شويه من الكور شادو. احنا هنراجع كل ده كمان شويه لما نيجي نرسم، انا بس بفهمكم الليله ماشيه ازاي في الاول على السريع يعني. طيب الموجود عندنا تحت اللي هو الكاست شادو ده، تلاقوا ان هو بيخف كل ما طلع لبره، يعني اكتر جزء غامق فيه هو الجزء اللي خلاص النور مش عارف يوصل له خالص، هنا ده اسمه اوكلوجن شادو. لما نبتدي نبتعد في الحته دي هتلاقوها افتح الجزء ده، لان برضو اشعه الضوء عماله بترتد، يعني بترتد هنا، بترتد على العنصر، بترجع ترتد هنا، فبتبتدي تفتح الجزئيه دي معانا. فلما بنيجي نرسمها بنعمل الجزء ده غامق، وبعد كده واحنا طالعين بنفتحه شويه بشويه. نيجي عند مكان الاضاءه. مكان الاضاءه هو السنتر لايت، وبيفصل ما بينه وما بين مكان الظل الهاف تون. يعني لو خدتوا بالكم يعني ان في تدريجه هنا خفيفه قوي طالعه من الظل للنور. حاول ابينها لكم برضو على صوره تبقى اوضح من كده، لان في نور جاي من الشباك يشتت شويه الاضاءه المباشره دي. فهنا الميد تون او الهاف تون، واخر حاجه معانا هو الهايلايت. هحاول اقفل لكم الصوره خالص عشان تشوفوا. هي وضحت شويه معانا، وهو المكان هنا، الجزء هنا المضيء، وهي لسعة الإضاءة الموجودة في مركز الإضاءة، ودي مكانها بيتغير طول ما احنا بنتحرك. الهايلايت ده بيكون لما الأشعة بتنزل بزاوية من مصدر الإضاءة وترتد بنفس الزاوية على عينينا، فلما احنا بنغير زاوية عينينا بتتغير معانا، بس كده. طيب بصوا يلا نراجع مراجعة سريعة كده على الصورة دي. العنصر اللي قدامنا أو أي عنصر بيبقى مكون من 3 أجزاء: الجزء اللي في النور وهو عبارة عن سنتر لايت أو مركز الإضاءة، وهاف أو ميد تون أو بالعربي الظلال الوسطية اللي بتنقلنا من الغامق للفاتح، والهايلايت لسعة الإضاءة الصغيرة. والجزء التاني هو ظل العنصر أو الفورم شادو، وبيتكون من الكور شادو اللي هو أغمق جزء، والريفلكتد لايت اللي بيجي من انعكاس الضوء من السطح على العنصر، واخر جزء هو الظل المنعكس او الكاست شادو. بنخلي بالنا فيه ان احنا نغمق اكتر في الجزء بتاع الاوكلوجن شادو. بصوا انا عارفه ان انا بتكلم بالانجليزي، بس انا حاطه ترجمه لكل الكلمات اللي انا بقولها، بس انا حابه منكم برضو ان انتوا تعرفوها بالانجليزي، عشان اي حاجه هتقابلكم، اي فيديو اي صوره مكتوب عليها كلام عاده بتبقى بالانجليزي، فتبقوا فاهمين برضو هو ايه اللي بيتقال في الصوره دي. يلا بينا نكمل. اوكي يا حلوين، بصوا انا دلوقتي محتاجه منكم ورقه كانسون او فابريانو، يعني لو ما عندكوش مش مشكله، هو بس الورق بتاع الكانسون فابريانو بيقدر يستحمل طبقات احسن، كمان ورق الفرخ على السكتش بيبقى الطف. ومعايا الاقلام، بصوا انا معايا HB2B 4B، برضو لو مش معاكم غير قلم واحد خلاص مش مشكله، يعني هنتعامل. وانا هحط لكم صوره للبيضه، متهيألي هحط لكم صوره للبيضه احسن من دي عشان الاضاءه تبقى اظبط من كده في الديسكربشن عشان تشتغلوا عليها، او يعني يا ريت لو حد يبقى بصوا السيت اب ما فيهوش اي حاجه، انا حاطه ورقه وورقه بيضه اضاءه بس. لو حد هيعملها لايف هيبقى احسن بكتير، هتبقى اصعب شويه بس هتبقى احسن. بس كده يلا بينا على اللوحه. تمام، انا عايزه بس اقول لكم على حاجه تجاه حساسيه الايد واستخدام القلم، يعني بشرح بسيط هنا بس بسرعه اكلمكم عن الموضوع. وهو ان احنا عندنا القلم بتاعنا اهو، نجيب الاتش بي مثلا، الاتش بي واحنا شغالين بيه الطرف بتاعه يعني بالجزء ده غير بسن القلم. لما اجي اشتغل بالجنب بتاعه هيدينا احساس بالخشونه اكتر، والفواصل اللي مبينه لي الورقه بتبان اكتر، بينما لو انا اشتغلت بالسن نفسه بصوا الاحساس بقى انعم كتير ازاي. نيجي نروح مثلا على قلم زي قلم السنون اللي هو السن نفسه بقى رفيع قوي، مديني احساس انعم كمان. ليه انا بقول لكم حاجه زي كده؟ هل ده احسن من ده في حاجه؟ لا مش احسن من ده في حاجه، بس احنا بنستخدم ده في حاجات وده في حاجات.
ان احنا نشتغل بالقلم بالمساحه بتاعته الجانبيه، ده هيوفر علينا تظليل للمساحات الكبيره. واحنا لو شغالين على لوحه بمساحه كبيره حتى لو هي الاحساس بتاعها ناعم بالشكل ده هيدينا برضو نفس الاحساس، لان مش هتفرق بالحجم الكبير. بس لو انا عايزه انعمه ابتدي اشتغل بالطرف. بس الفكره هنا ان البيضه بتاعتنا ملساء يعني ناعمه جدا، فانا ممكن في البدايه اشتغل بالجنب، بس هحاول اراعي ان انا اشتغل بالشكل ده عشان تدينا احساس الناعم. فيلا بينا بقى نبدا. اول حاجه اعملها ان انا ارسم البيضه نفسها. وخطين المماس جايين كده، واعمل كاست شادو وبحدد بس مكانه مش اكتر، واعمل اللاين بتاع الترمينيتور او الشادو لاين. انا شغاله بالتو بي دلوقتي. هبتدي اظلل الجزء ده كله، واللي اخد باله بقى من الفيديو اللي فات بتاع النوتان، ده الجزء بتاع النوتان اللي احنا هنعمله. هو احنا مش هنعمل اي تونات، مش هنفرق ما بين التونات، احنا بس هنظلل الجزء ده وبعد كده نشوف التونات بعدين. انا بحب اول طبقه ان انا اسيحها بالفرشه عشان اكنسل الابيض بتاع الورقه واسد بيها شويه من المسام. في ناس بتستخدم قلم الدم كده، بس انا بكره احساسه، بكره صوته، بكره كل حاجه، فاستخدم فرشه عادي. وابتدي اعمل طبقه تانية، بس دلوقتي هتقل ايدي اكتر. واخدين بالكم ان انا مش مفرقه الكاست شادو من الفورم شادو، لان مش هيفرق معايا دلوقتي. بعد شويه هحدده بالغامق. دلوقتي انا هبتدي اعمل الهاف تونز او الميد تونز، يعني هاخد من الغامق اللي انا عاملاه واحاول ادرج حاجه بسيطه للفاتح. تحركوا من الغامق للفاتح. وهنا انا بستخدم ال HP، بس انتوا ممكن تكملوا ب 2B عادي. وهنا نحاول بقى نتحكم في الحساسيه بتاعت ايدينا وما نتقلش. لازم تخلي بالكم من حاجة، ان الضوء وهو ساقط على عنصر مدور زي ده ما بيعملش احساس تدريج من الفاتح للغامق على الواسع، لا هو بالعكس، هو بيبقى مدي سنتر لايت هنا، يعني مكان الاضاءة كبير وبعد كده هافتون قليل غامق. حتى لو خدتوا بالكم من البيضة الموجودة هتلاقوا ان اضاءة هافتون صغير بعد كده ظل، فاهميني؟ ففي هنا تدريجة موجودة بس في مكان هنا، وبعد كده الباقي ده رايح ناحية الفاتح أكتر. أنا مخففة إيدي جدا عليه وبشتغل بالراحة، واتجاه القلم نفسه ساعات بيفرق جامد، يعني ممكن وأنا شغالة بلف القلم مع دوران البيضة، وحتى وأنا شغالة بالرأس هنا بحاول أروح مع اللفة نفسها عشان بتدي إحساس ألطف يعني في الآخر. وأنا هنا عشان شغالة على مساحة إيدي خفيفة جدا، شغالة بالجنب عادي. تعالوا بقى نروح على الجزء الممتع. هناخد الغامق بتاعنا 4B كده، 4B. نبتدي نظلل الحاجات الأغمق، يعني أغمق مكان موجود هنا في الكاست شادو والكور شادو هنغمق. الحتتين دول أول لما هنعملهم التجسيمة وال 3D بتاعت البيضة هيبتدي يبان جدا.
خلي بالكم ان انا مش بروح وبخمق مره واحده، مش باجي عند جزء معين واروح متقله ايدي كده وخلاص، لا انا باخدها بالراحه. يعني بعمل طبقه عايزه اغمق عليها شويه واروح راجعه عليها بطبقه تانية، بعد كده طبقه تالتة، بتغمق بالطريقه دي. ما تتقلوش على القلم كده، هتحفروا في الورقه. احنا بنشتغل على هيئه لايرز فوق بعض وهتوصلك لنفس النتيجه بس بطريقه ناعمه وكويسه. وبرده لسه باخد من غامق وبروح على الفاتح عشان ادرج في اماكن، وفي اماكن تانية ما بتبقاش مدرجه قوي بشتغل عليها هي بس. في منطقه افتح هنا موجوده في الظل لازم اوعيها، ده بيختلف بقى على حسب الاضاءه، والاضاءه اللي بتشتت يعني في اضاءه جايه من هنا شويه كمان فبتفتح الحته دي، فهي مش قاعده يعني، على حسب الاضاءه مقصره باي شكل. دلوقتي بقى هشتغل على الخلفيه، عشان وجود الخلفيه هيظهر لي كل الاماكن الفاتحه دي. اوكي كده خلاص احنا خلصنا رسمنا البيضه بتاعتنا. الفيديو ده احنا اتعمقنا اكتر في الانواع بتاعه التظليل، يعني العنصر مكون من الاضاءه والفورم شادو، الفورم شادو مكون من الاوكلوجن والكور شادو، والاضاءه مكونه من السنتر لايت وفي هايلايت، بس انا ما عنديش هايلايت هنا، بس في هايلايتس بتيجي ساعات عشان الضوء مشتت قوي. هايلايت وانا اقول ايه؟ هايلايت الهايلايت نفسه ضايع، فمعلش بقى ان شاء الله المره الجايه نلاقيه. انا حاسه ان انا عندي هايلايت في وشي انا مش في البيضه. طب فين النور اللي هناك ده لو جايب اضاءه عندك؟ ما هو النور ده جايب اضاءه، بس المشكله ان لو انا قفلته مش هعرف ارسم، مش هشوف حاجه. وايه الكاست شادو وايه الحاجات اللي نركز عليها المره الجايه بقى. هنتكلم عن حاجه مهمه جدا وهي الحواف والايدجز، يعني السوفت ايدج والهارد ايدج واللوست ايدج. هقول لكم بسرعه كده معناها ايه. هو ان في اماكن هتلاقوا ان الترانزيشن او التحول ما بين الغامق والفاتح فيها قوي، يعني على مسافه قصيره، وفي اماكن لا التحول فيها بعيد، فهتلاقوا ان في جريديان او تدرج او النقل ما بين التونات هادي جدا وترانزيشنال جدا. في اماكن بتبقى شارب قوي، يعني هتلاقوا ان الفاصل ما بين الحدود بتاعه الكاست شادو وما بين الترابيزه مثلا هتلاقوا ان هو مختلف جدا. شايفين الحواف هنا بتاعه الكاست شادو حاده ازاي ما بينهم، يعني بلوك ظل جنبيه بلوك نور عامل كونتراست ما بينهم او تباين واضح. احنا هنتكلم بقى على الموضوع ده بالتفصيل وهنشوف بيتعمل ازاي، وهنستخدم كمان عنصر اصعب شويه. انا هشتغل على تفاحه اظن لو كانت لسه ما اتاكلتش لو ما اتاكلت هنشوف حاجه تانية. فهتبقى شويه فيها تفاصيل عن البيضه، فمستوى اصعب شويه وبس كده. ما تنسوش بقى تعملوا الواجب، يعني هحط لكم الصوره بتاعت مش البيضه دي، هحط لكم صوره بيضه اسهل شويه منها، وتكاوين كده ممكن برضو ترسموها، الاسطوانه او المخروط برضو نفس الفكره. اتمرنوا عليها وابعتوا لي على الانستجرام عشان انا بشير حاجاتكم هناك. بس كده اتمنى تكونوا استمتعتوا بالفيديو، واشوفكم على خير ان شاء الله الفيديو الجاي. سلام.